الدخول في إضراب يوم 28 جوان بكامل اليوم في جميع مستشفياتنا العمومية، وذلك إثر زوج جلسات تفاوض صلحية وقعوا على مستوى وزارة الشؤون الاجتماعية بحضور وزير الشؤون الاجتماعية وسيد وزير الصحة وممثل عن وزير الوظيفة العمومية، و malheureusement ما توصلناش الحل، ولهذا اضطرينا لتنفيذ هذا الإضراب اللي جاء بعد صدور زوج محاضر اتفاق، واحد بتاريخ 15 مارس 2011 وواحد بتاريخ 6 فيفري 2012. روسية ب 70 دينار، وتم زاد كيف الموافقة عليها من شهر فيفري، وقلنا سوف تصرف بمفعول رجعي، mais malheureusement كيف كيف المنحة هذه لم يقع صرفها، وحبوا يدخلونا في المفاوضات العامة، رغم اللي احنا ضحينا قلنا ناخذ المنحة الخصوصية وسوف لا ندخل في المفاوضات العامة هذيك مع القطاعات الاخرى تتفاوض وتجي وتناضل بنضالاتها ان شاء الله تتحصل على حتى خير منا احنا. لقينا روحنا مجبورين اليوم باش ندخل في الاضراب هذايا احتجاجا على المماطله من طرف وزارة الاشراف هذيا اللي ما صارت من فيفري توا déjà عندنا 5 mois، ça fait 5 mois.